السلام عليكم. حلقة النهاردة يا جماعة هنتكلم عن الدوالي. هنعرف ايه هي الدوالي، وهنعرف ايه هي اعراضها، وايه هي اسبابها، وايه هي طرق الوقاية لتجنب ظهورها في جسمنا، وايه هي طرق العلاج من الطبيعة وطرق العلاج بالادوية، وازاي اتخلص من الدوالي نهائيا في شهر واحد. الدوالي يا جماعة هي عبارة عن تجمع الدم في الأوردة، ممكن تظهر في جميع الأوردة اللي موجودة في الجسم، بس غالبا بتظهر في الأوردة اللي موجودة في الساقين، وده طبعا بيكون بسبب قوة الجاذبية بتأثر على تدفق الدم من أسفل لأعلى، فبالتالي بتظهر الدوالي في الساقين. الأعراض بتاعتها في البداية بتظهر باللون الزهري، وبعد كده باللون الأحمر، وفي المراحل المتطورة بتظهر باللون الأزرق الداكن، عشان الأوردة بيكون بداخلها دم فاقد للأكسجين. الأوردة بتكون منتفخة وملتوية، بتكون شكل خيوط العنكبوت، بحس بألم شديد في رجلي، بحس بتقل في رجلي، وخاصة لو وقفت فترات طويلة. طبعا فلازم ما نهملهاش يا جماعة، عشان ممكن لا قدر الله تكون سبب في حدوث جلطة. طبعا المراحل المتطوره من الدوالي لازم يكون في تدخل جراحي، وبعد كده اتبع طرق الوقايه والطرق العلاج اللي هنقولها دلوقتي، عشان انا هكون معرض للاصابه بالدوالي مره تانية. قبل ما نتكلم عن الاسباب، طبعا احنا كلنا عارفين ان الشرايين بتنقل الدم من القلب لكل اجهزه الجسم، وبعد كده الاورده بترجع الدم تاني للقلب. طيب الاورده بترجع الدم تاني للقلب ازاي؟ بيكون عن طريق العضلات. العضلات بتضغط على الاورده، والاورده بيكون جدارها مرن، فبالتالي لما تضغط عليه كده الدم يتدفق منه وبيخرج عشان يوصل للقلب. داخل الوريد بيكون فيه فالف او صمام شكله عامل كده، بيفتح عشان الدم يعدي، وبعد كده بيقفل تاني عشان الدم ما يرجعش تاني وينزل لتحت ويترسب في الوريد وتظهر الدوالي. اول سبب يا جماعه هو الوقوف فترات طويله، وعدم ممارسه التمارين الرياضيه، وعدم الحركه. كل الحاجات دي ما بتخليش العضلات تشتغل، فبالتالي بتاثر على تدفق الدم من اسفل لاعلى، وبالتالي بتظهر الدوالي. تاني حاجه يا جماعه هي السن او التقدم في السن، بيؤدي الى ضعف في العضلات، وضعف في جدار الاورده، وضعف في الصمام، فبالتالي بيأثر على تدفق الدم من اسفل لاعلى، فبالتالي بتظهر الدوالي. طبعا تالت حاجه الحمل، بيأثر على تدفق الدم من اسفل لاعلى، لانه بيكون ضاغط على الاورده، فبالتالي بيقلل تدفق الدم من اسفل لاعلى، وبالتالي بتظهر الدوالي في الساقين، بس غالبا بتنتهي بعد الولاده ب3 شهور بتختفي الدوالي. السيدات اكثر عرضه للاصابه من الرجال بالدوالي، لان بسبب تغير الهرمونات او تناول الهرمونات الكونتراسيبتيف، اقراص منع الحمل، او فتره الميناباس، انقطاع الدوره. طبعا كل الحاجات دي بتؤدي الى ارتخاء في جدار الاورده، فبالتالي بتاثر على تدفق الدم برضه، فبالتالي بتظهر الدوالي. رابع حاجه يا جماعه العوامل الوراثيه. لو في حد في قرايبي مصاب بالدوالي فانا عرضه للاصابه بيها، فلازم طبعا اتبع طرق الوقايه عشان احمي نفسي وما اصابش بالدوالي. اخر حاجه يا جماعه طبعا هي السمنه او الوزن الزايد، طبعا بيسبب ضغط على الاورده، فبالتالي بيأثر على تدفق الدم من اسفل لاعلى، فبالتالي ممكن يكون سبب في ظهور الدوالي في جسمك. طرق الوقايه يا جماعه اهم حاجه فيها هي ممارسه التمارين الرياضيه. طبعا عشان التمارين الرياضيه اللي هتخلينا نحرك عضلات جسمنا، وبالتالي تضغط على الاورده والدم يتدفق منها وما تحصلش الدوالي. كمان نتجنب يا جماعه الوقوف فترات طويله، نتجنب لبس الملابس الضيقه، نتجنب ارتداء الكعب العالي، نحاول نخفف وزننا لو كان وزننا زايد لحد ما نوصل للوزن الطبيعي، عشان نقلل الضغط على الاورده. كمان نحاول نلبس الشرابات الطبية لو كان الأمر يستدعي لكده، نلبسها طول اليوم ونقلعها وقت النوم. طبعا الشراب الطبي هيضغط على الأوردة ويساعد الدم ان هو يتدفق من أسفل لأعلى. طبعا درجة الضغط بتاعت الشراب بتختلف من نوع لآخر حسب الكواليتي بتاع الشراب. كمان نحاول نرفع رجلينا وقت النوم، بحيث ان احنا نحط مخدة مثلا تحت رجلينا، ورجلينا تبقى مرفوعة بالشكل ده كده، عشان تساعد الدم في ان هو يتحرك من اسفل لاعلى. بالنسبة لطرق العلاج يا جماعة من الطبيعة، ممكن ندهن خل التفاح، طبعا بالضغط باطراف صوابعنا من اسفل لاعلى، هتساعد الدم في ان هو يتدفق. طبعا كمان ممكن نجيب قماشه ونبللها بخل التفاح
ونلفها مكان اللي فيه الدوالي، وبعد كده بعد نص ساعة ممكن نشيلها. ممكن كمان نجيب 12 فص من الثوم ونقطعهم ونضربهم في الخلاط، ونضيف ليهم نص كوباية زيت زيتون، وبعد كده نعصر عليهم ليمونة ونقلبهم مع بعض ونحطهم في علبة مقفولة ونحطهم في التلاجة لمدة 8 ساعات، وبعد كده نشيلها. بعد لما نشيلها يا جماعة نحاول نصفي المستحضر ده من بواقي فصوص الثوم، وبعد كده ندلك بيه المكان اللي فيه الدوالي بالضغط بأطراف صوابعنا من أسفل لأعلى مرتين في الأسبوع أو 3 مرات بالكتير قوي. هيكون كويس جدا يا جماعة في التخلص من الدوالي، هيضيع الالتهابات وبيقلل الورم وهيحفز الدم في ان هو يتدفق. بالنسبة للطرق الطبيعية برضو ممكن نتناول الفاكهة أو الخضروات المضادة للأكسدة زي البرتقال والجريب فروت والفراولة والتوت والعنب الأحمر والفلفل الأحمر والزبيب والثوم. بالنسبة للعلاج بالأدوية ممكن نستخدم الأسبرين، أي نوع أسبرين، أسبوسيد أطفال أو الأسبوسيد العادي، نستخدم قرص واحد في اليوم بشرط ما يكونش ممنوع منه. استخدم كمان اقراص دافلون كلنا عارفينها، بتدعم الاورده وبتقويها، قرص واحد مرتين في اليوم لمده شهر واحد كفايه قوي. ممكن استخدم كريم كويس جدا برضو اسمه ثرومبيكس جل، ادهن بيه مرتين في اليوم، طبعا بالضغط برضو باطراف صوابعي من اسفل لاعلى زي ما قلنا. بالنسبة كمان يا جماعة لفيتامين سي مهم جدا برضو. فيتامين سي أثبتت الدراسات إن هو بيدعم الأوردة وبيقلل تورمها وانتفاخها وبيحافظ على جدار الوريد وبيدعمه. بالنسبة للتمارين الرياضية يا جماعة، في تمارين رياضية مهمة لو عملناها هتساعدنا في إن احنا نتخلص من الدوالي. اول تمرين فيهم هو تمرين العجله، يا اما هركب عجله عادي يا اما انام في السرير واحاول ارفع رجلي لفوق وابدل برجلي كده اكني راكب عجله في الهواء. طبعا تمرينه كويسه بتشغل عضلات الرجل، معظم عضلات الرجل، فبالتالي هتساعدني في التخلص من الدوالي. كمان تاني تمرين ممكن تمرين فصل الساقين، اثبت رجلي الاثنين لفوق واحاول افصل رجلي الاثنين لفوق كده واضمهم تاني، افصل رجلي الاثنين واضمهم تاني. وممكن تمرين تاني تمرين دوران الساقين، اللي هو ارفع رجلي برضو الاثنين لفوق واحاول الف رجل واحده منهم اتجاه اليمين مثلا بحركه دائريه، وبعد كده اثبتها والف الرجل الثانيه بحركه دائريه اتجاه الشمال عكس الاتجاه الثاني. طبعا يعني الف رجل منهم اتجاه والرجل الثانيه عكس الاتجاه بحركه دائريه. رابع تمرين يا جماعه هي تمرينه ثني صوابع القدمين. افرد رجليا قوي كده على السرير واحاول اتني صوابعي لقدام وافردها لورا، اتني صوابعي لقدام وافردهم لورا. طبعا دي تمرينه هتشغل عضلات رجلي برضو وتساعد في تدفق الدم بطريقه طبيعيه. اخر تمرينه فيهم يا جماعه هي الوقوف على اطراف صوابع رجلي. هقف على اطراف صوابع رجلي كده يا جماعه، وبعد كده لفتره قصيره، وبعد كده اقعد اريح شويه، وبعد كده ممكن اكررها تاني. يا ريت لو كان الفيديو عجبك تضغط لايك او تضغط مشاركه للفيديو عشان الناس كلها تستفيد. شفانا الله وعافانا من كل الامراض، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.